ايوه الو، ايوه معاك. اي يا زول الموضوع ده نسيته خلاص يا اخي. بعدين دي مواعيد تضرب لي فيها؟ خلاص اضرب لي الصباح. اي يا زول ما تقول لي نصايح يا اخي، انا ما داير منك نصايح. اي انا البيت ما برجع تاني. اي يا اخي ما داير منك اي نصايح انا. اي نصايح دي احتفظ بها لنفسك. يا زول هي ما تكتر مع عربي كتير، يعني اكسر لك رقبتي كش ولا كيف يعني؟ اي خلاص ما برجع البيت تاني خالص. اي ما برجع يا زول، ما عندك شغله. ابوي ده قول له مع السلامة. هاي الله يا زول قول لابوي مع السلامة، خلاص الموضوع انتهى. ده شو ده يا اخي؟ ده يحرق دمنا بالليل ده يا اخي. سمعتوا التليفون ده؟ انا سمعته من الو للسلام عليكم. انا هوي والله يا زول ده عنده مشكلة. انتوا منصور ده بتعرفوه كويس؟ والله صحبة معاينات، لكن انا بيني وبينكم سمعت تحت تحت انه ابوه من ناس ريال بلد من زمان. بقول الجنة ده والناس. لا يعني بتقصد شنو يعني؟ لا يعني مو شبه البهدله. اي لانه الزول ده مجبور وهدومه قاعد يوديهن الغسال، والبوش ده بياكلوا كدي كدي بطرف اصابعي. ده تحليل منطقي يقول انه منصور ده في مشكلة مع اسرته، بالتحديد مع ابوه. خلاص يا جماعة، انا بشوف من واجبنا انه نصالحوا مع ابوه يا جماعة. نمشي نعالجهم مع بعض يعني. وانا عندي فكرة مجنونة جن. قوم يا بلا اقفل عليه باب الحمام من برا. جدا اقفله في الحمام من برا، وبعدين انا حوريكم نعمل شو. تمام. قالوا لي حمام وين؟ بسم الله بالله الحمام ما قدامك. حمامنا القديم لا ما اتحرك؟ لا. موضوع دي الفكرة كلها في منتهى البساطة، نطلع علينا بقرشين كويسات يا اخي. دي فكرة جميلة. وانا من جنبي بالوسايط دي بقدر اوصلها. بس أيوة. نقول عايزين فدية. ايوه والله العظيم دي ما طريقه يا اخي. مالك يا زول؟ يا اخي معقول يا اخي تتكفلوني في الحمام يا اخي 3 ساعات يا اخي؟ انا اودبرك، انا اودبرك. ما مصلحتك يا اخي. مصلحتي شنو يا اخي؟ مصلحتك اوريك حيحصل شنو؟ هسه هنعمل نفسنا عصابة مختطفينك، وانت هسه اننا رهينة، واذا اهلك ما دفعوا فدية ما حنفكك، حنطالبهم ب 20 مليون. لا لا 20 كثير، 20 كثير. 15 معقولة؟ لا لا نزل حبه. 10 10 خلاص. يلا استعد. يلا حنصورك كويس. فكرة عجبتني، فكرة عجبتني. انا مخطوف وانتوا دايرين فدية. هاي حلو حلو حلو. لنا القروش نديك حقك ونشيل حقنا. يلا كل واحد ياخذ حقه. انتوا خاطفيني من وين؟ مالك انت يا اخي؟ نحن خاطفين لكم عايزين فدية. اي والله خلاص انا كده مخطوف مش؟ خلاص لا حول ولا قوة الا بالله. لا يا زلمة ما تتسكني. انا مش متأكد. ايوه ايوه ايوه. ثاني واحدة بجاي، ثاني واحدة بجاي. يا والدي ولدك رهينة عندنا، لو ما تدفع الفدية ما حنفكه. عايزين كم قلنا؟ 10 مليون جنيه. تدفعوا الفدية نفكوا لكم، ما تدفعوا الفدية ما حنفكوا، حنقتلوا السكاكين دي. واسمع انا اوريك، والله احنا ناس خطرين وعندنا حمراء عليه يمين ولد كنا ما ندفعوا عكروا في الواقع ما يتلاقي، وكابتن كيمو ده ذو الخطر، رئيس العصابة ذو الخطر. انت هذا كده ظاهر منو؟ انت كده وشك عليك النبي؟ والله والله ما بعرفوني. بس خفي ما تخفي. ابوي يرسل الفدية عشان الناس ديل حيقطعوا لي العزيزة. انفقوا الفدية. بس خلاص يلا ارسلها ارسلها. بس خلاص انا ارسلها. دقيقة انا ارسلها لكم الساعة دي لكم بالوسايط. طيب هنا جو. مشت؟ مشت خلاص تمام كده ابوك وصلته الرسالة. هاي خلاص. بس انا مخطوف كده ويجيبوا لي رسل القروش، رسل الفدية. ايوه نحن 10. بيرجعوا العنوان. اي. بيرجعوا العنوان. التقسيم كيف يا جماعة؟ ها انا بتدوني كم؟ لا، ما كل واحد فينا مليون مليون مليون، ونقسم المليون اللي فوق. خلاص يعني انت مليون انت مليون، انا كده معي علي 7 كويس. لا 7 كيف؟ أها. ما في اثنين حقاتي انا سيد الفكرة. ايوه. مليون مليون مليون، اثنين حقاتي سيد الفكرة، حنقسم المليون اللي فوق كده، طق عليك 3. خلاص ما في مشكلة. مليون مليون. ايوه. التليفون أهو. ده بالي ده بالي ده ابوي ده ابوي ده ابوي ده ابوي. دقيقة. الو. هاي 200 الدفع. يا ابوي. ايوه قلت كيف؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. ماله ماله؟ لا حول ولا قوة. ماله؟ لا يا أخي ما شنو؟ قال يا أخي يحولوا له رصيد ب 5 جنيه. أبوك ده عوير ولا شنو؟